السلام عليكم معكم الأستاذ عادل. في درس جديد بالنسبة للثالثة إعدادي دولي. احنا في الدرس ديال لي فونكسيون افين. في هذا الدرس هذا ديال فونكسيون افين درنا لا فيديو الأول شفنا فيه لا ديفينيسيون دي فونكسيون افين، ممكن ترجعوا للفيديو الأول فيه الديفينيسيون. الفيديو الثاني فيه لو كوفيسيون دي فونكسيون افين، كومون لو كالكيلي، كيفاش نقدروا نحسبوا لو كوفيسيون دي فونكسيون افين. في هذا لا فيديو هذا غادي نشوفوا la représentation graphique d'une fonction affine كيفاش نمثلوا هاد لا فونكسيون افين dans un repère. دابا هنايا نشوفوا البروبريتي ديالها. شنو تقول هاد البروبريتي؟ تقول la représentation graphique de la fonction affine f telle que f de x égale à x plus b. Donc toutes les fonctions affines s'écrivent sous la forme f de x égale à x plus b et telle que a et b deux nombres réels fixes يكونوا et la droite de l'équation réduite y égale à x plus b. Donc, finalement, يعني باش نرسموا la représentation graphique d'une fonction, تنرجعوا نرسموا la droite de l'équation y égale à x plus b. إذا هادشي باش غادي نفهمو مزيان خصنا نشوفوا واحد ليكزومبل. فهاد ليكزومبل غادي ناخدو une fonction نحولوها لإن دغوات وغادي نرسمو نشوفوا الشكل كيفاش غادي يكون. صافي. دونك مثلا ناخد f de x égale مثلا ناخذ مثلا moins de x plus 5. f de x égale moins 2x plus 5 est une fonction affine de coefficient moins 2. صافي. دونك باش نرسموها يعني خصني نرسم la droite de l'équation y égale moins 2x plus 5. يعني la représentation graphique de la fonction f et il y a la droite d'équation y égale moins 2x plus 5. Donc pour construire une droite, تنحتاجو دو بوان. دونك انا تنفضل باش نلقى دو بوان ندير واحد ان طابلو اللي تيساعدني باش نلقى هاد لي بوان. اذا تنفضل ندير هاد الطابلو هكا، تيكون هنايا هنا اكس وتتكون هنا اف دو اكس. إلا وضعته على شكل y égale moins 2x plus 5 نوضع هنايا y. صافي. دونك هنايا اف اكس وهنا لي بوان. صافي. تنحتاجو دو بوان. دونك هاد اكس هذا حنا نعطيوه شي عدد. هاد اكس نعطيوه شي عدد، تنعطيوه شي عدد اللي يكون سهل. ما نختاروش مثلا 7000 8000 ناقص مثلا 20، يعني ما يصلحش. اذا تختار شي عدد اللي تقدر ترسمو هنايا. صافي. مثلا اسهل عدد هو الصفر، زيرو. نختارو زيرو. دونك اون فا كالكيلي اف دو زيرو. دونك اف دو زيرو سي موان دو فوا زيرو هي زيرو بليس 5. اذا اف دو زيرو هو 5. دونك هاد لو بوان هادي نقدرو نسميوها ا زيرو 5. صافي. دونك نعطيو عطينا الاكس شي قيمه اخرى. مثلا الا عطينا الاكس نفترضو حنايا عطينا الاكس 4. إذا كان x هو 4. دونك f دو 4 شحال هي f دو 4؟ هي موان 2 فوا 4 هي موان 8 بليس 5 سي موان 3. دونك لو بوان B 4 moins 3. Donc on va construire les points A et B, on va relier entre eux. Ça fait donc هنايا نبداو بلو بوان A. لو بوان A ما تحتاجش مباشرة كاينة هنايا appartient à l'axe des ordonnées. هي هادي A0 5. لو بوان بي غادي نرسمها عندها 4 موان 3. تستعملوا نتوما الادوات ديالكم بالضبط ولا المربعات ديال التشطار. صافي. دابا تنشوفوا الطريقه كومون لو كونستروير. اذا هادي لو بوان بي 4 موان 3. on va relier entre les points A et B وتلقاو ان دغوات. هاد لا دغوات هذا هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون اف. نقدروا نسميو اف سي اف. دابا مثلا شي تلميذ اخر يقول لك انا ما اختاريتش صفر وما اختاريتش 4، انا اختاريت حاجه اخرى. واش ممكن يخرج لي شكل اخر؟ ما غاديش يخرج شكل اخر، غادي يبقى الشكل كما هو. وناخذ شي مثال ونشوفوا. مثلا نفترضوا شي تلميذ اختار جوج 2. الا اختارينا 2 هنا موان 2 فوا 2 هي موان 4. موان 4 بلس 5 سي موان
moins 1 ou la 1. C'est 1. Donc, le point de A, appartient à la droite CF. Vous savez, à la droite, c'est la CF. Donc, il y a le point, il y a 2, 1. Il appartient à la droite. Vous savez, donc d'abord, on a un exercice appliqué. باش نطبقوا فيه هادشي اللي درنا في هاد البروبريتي. دابا غادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس ابليكي نحاولوا نطبقوا فيه هادشي شفنا في البروبريتي داس. صافي في هاد ليكزيرسيس هذا عندنا لا دروات دي، هذا اللي بالاحمر هذا لا دروات دي اي لا ريبريزونطاسيون دو لا فونكسيون افين اف. هاد لا دروات دي هو واحد التمثيل ديال اون فونكسيون افين اف. صافي لا دابا هنايا السؤال الاول اف ديال 2 اف دو 0. السؤال الاول هو ديتيرميني، حدد انطلاقا من الشكل اف ديال 2 ومن بعد اف دو 0. السؤال جوج ديتيرميني اف دو اكس. لقانا شكون هي اف دو اكس، هاد لا فونكسيون هادي شكون هي؟ لان في البروبريتي نقدروا نستعملوها جوج ديال الاتجاهات. بروبريتي عندنا اون فونكسيون وحنا ترسموا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها، ونقدروا حتى لا كان عندنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك خصنا حنا نعرفوا شكون هي ديك لا فونكسيون هادي. صافي ثالثا جي اون فونكسيون افين تيل كو جي دو اكس ايكال موان 4 اكس بلس 1 تراسي سي جي la représentation de G dans le repère OIG في هذا même repère. صافي نبداو السؤال الاول. قالوا لنا خصنا نلقاو اف دو 0. واخا اف دو 0 انطلاقا غير من الشكل و اف ديال 2. نبداو باف ديال 2. يلا اف ديال 2 ها هو هنايا، تنمشيو هنايا تنديروا واحد الخط عمودي هكا حتى يتلاقى لنا مع هذا المستقيم دي وتنديروا الاسقاط العمودي على لاكس ديزوردوني. صافي في لاكس دي زابسيس تناخذوا 2 تنديروا واحد ان دغوات بيربونديكولار على لاكس دي زابسيس. صافي تمشيو حتى تتلاقى مع لا دغوات دي وتنديروا بروجيكسيون اورتوغونال ديال هذا البوان هادي على لاكس ديزوردوني. صافي اذا لقينا شحال هي اف ديال 2 انطلاقا غير من الشكل هي 4. اف دو 0 ها هي جاتنا مباشره تنتمي لهذا اف ديال موان 2 تنتمي اف دو 0 تمشيو ديريكت. دائما شوف اف ديال 0 هي نقطه التقاطع مع المحور الاراتيب لاكس دي زوردوني. اذا مباشره اف ديال 0 تدوز من ناقص 2 اذا هنايا اف دو 0 هي موان 2. صافي دونك لقينا اف دو 0 ولقينا اف دو 2. دابا هي السؤال الثاني شكون هي هاد لا فونكسيون هادي. اذا باش نعرفوا هاد لا فونكسيون هادي اذا خصنا نكونوا عارفين شنو هو لا ديفينيسيون دي فونكسيون افين وخصنا نكونوا عارفين كومون كالكيلي لو كوفيسيون دي فونكسيون افين. راه درنا الفيديو الاول لا بغيتي ترجعوا له تشوفوا شنو هو لا ديفينيسيون دي فونكسيون افين. درنا الفيديو الثاني فيه لو كوفيسيون دي فونكسيون افين. نحتاجوهم بجوج باش نقدروا نجاوبوا على هذا السؤال. اذا في هذا السؤال خصنا نطلقوا اف ان فونكسيون افين. fonction affine. Ça fait donc f de x s'écrit sous la forme ax plus b. Toutes les fonctions affines s'écrivent sous la forme ax plus b, telles que a et b, deux nombres réels fixes. Vous savez, l'oul, on a a, on va déterminer b. Calcul a, on va نشوفوا comment calculer b. Donc, هذا هو le coefficient. Donc, le coefficient des fonctions affines هو القاعدة تقول f de x moins f de y divisé par x moins y. خص يكون x différent de y باش تكون هذه الكتابة صحيحة، لأن ما نقدروش يكون عندنا هاد زيرو في المقام. هنايا شكون يقدر يلعب الدور ديال x و y؟ هما هاد الأعداد اللي عطاونا هنايا 2 i 0. دونك غادي نديرو f de 2 moins f de 0 divisé par 2 moins 0. Application numérique, donc f de 2 il y a 4, moins f de 0 il y a moins 2. Il y a 2 moins 0 c'est 2. 4 moins 2 c'est 6, il y a 4 moins 2 il y a 4 plus 2, il y a 6 divisé par 2. Donc a égale 3. 6 divisé par 1 il y a 3. D'abord, خصنا نلقاو b. Calculons b.
calcul A, calcul A, calcul B. La définition d'une fonction affine, on a f de x égale à x plus b. Donc, ما هاد العلاقة هذه إلا بغيت أنا b، إذا b شحال تساوي f de x، هاد ax تمشي لهنا moins ax. إذا b égale f de x moins ax. إذا مباشرة غادي نجي هنايا ومن بعد عاد نطبق بالأعداد. Donc b égale fx moins ax. Ça fait application numérique. Donc b égale بلس x. حنا نختاروا العدد اللي بغينا، ولكن ماشي اي عدد، غادي نختاروا هادو اللي عندنا هنا، اما 0 اما 2. غنختار بلس x مثلا هو 0، تجي سالب في حساب. دونك f ديال 0 موان ا شحال هو ا؟ هو 3 فوا 0. دونك 3 فوا 0 سي 0، غادي يبقى لنا غير f دو 0. شحال هو f دو 0؟ هو موان 2. دونك b ايكال موان 2. دو في الأخير دو f de x إيكال شنو هي ax بلس b بلس 1 نديرو 3، يعني 3x بلس b نديرو موان 2. احنا غادي نكونو جاوبنا على السؤال الأول والثاني. مازالنا السؤال الثالث. فهاد السؤال الثالث شنو طلبوا لنا؟ فهاد السؤال الثالث عندنا جي اون فونكسيون تيلكو عطاونا جي دو x إيكال moins 4x plus moins 4x plus 1. دونك باش نديرو هذا السؤال خصنا نديرو واحد الجدول اللي كي درنا في اكزومبل. اذا دابا هنايا انا غادي نجاوب في هذا المكان هذا في السبوره. هنا غادي نجاوب على السؤال الثالث. نجاوب هنا على السؤال الثالث. اذا في السؤال الثالث عندنا جي دو اكس ايكال، خصنا نعرفو شحال تساوي جي دو اكس ايكال moins 4x بليس 1. دونك باش نرسموها تنقول من الأحسن نديرو واحد ان طابلو. في هاد الطابلو هذا تنديرو هنايا اكس، هنا جي اكس، هنا لي بوان اللي تيخرجو لنا صافي. دونك هاد اكس هذا حنا تعطيوه واحد القيمة حنا بغيناها، نعطيولو أسهل قيمة. إلا كان هذا العدد صغير أسهل قيمة هي صفر. دونك جي دو 0 شحال هي جي دو 0؟ جي دو 0 هي موان 4 فوا 0 سي 0 بليس 1، إذا إيكال 1. هاد النقطة هادي نسميوها أ 0 1. نختارو عدد آخر مثلا، نختارو إلا اختارينا 1 نختارو 1 مثلا. دونك نختارو 1 موان 4 فوا 1 هي موان 4 بليس 1 سي موان 3. دونك بي عندها 1 موان 3. غادي نرسمو هاد لي دو بوان هادو ونربطو بيناتهم، غادي نكونو لقينا سي دو جي. لو بوان ا 0 1 هي هادي، هي لو بوان جي في هاد الحالة. هادي لو بوان ا 0 1 اي لو بوان بي 1 موان 3 غادي نرسموها. ها هي 1 ها هي موان 3. حاولو نستعملو الأدوات نيشان. هادي لو بوان B 1 moins 3. Et on va relier entre les points à dos, B et A. وغادي نكونو لقينا سي جي. أعزائي التلاميذ، نتمناو تكونوا فهمتوا هاد لا فيديو، هاد الشيء اللي درنا فيه. دونك دابا درنا 3 ديال لي فيديو في لا فونكسيون افين. الا تفرجتي لهم هادو ب3 بهم غادي نكونوا فهمتي الدرس ديال لي فونكسيون افين. مازال غادي نديرو دي فيديو في هاد الدرس، ولكن دي زيكزيرسيس، لان لي بروبريتي ديال هاد الدرس ساليناهم، باقي لنا فقط لي زيكزيرسيس. نتمنى تكونوا بخير ونتمنى تكونوا استفدتوا.